عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نسوي المال هاي الجوال مال كمبيوتر الماينكرافت، وياكم عبد الرحمن. هسه مو مال كمبيوتر، راح اسوي مال كمبيوتر. يلا، هاي settings، تنزلون جوا على الفيديو، اكو اخر شي، هذا مو pocket، هاي pocket classic، تسووه وتطلعون برا. صار يعني هذا مال الكمبيوتر، صار مال الكمبيوتر، هذا مال الكمبيوتر هيك لو هيك. ايه، خلينا نبدي بيوت. إيه، هذا هنا، اذا ما تريد يعني هاي ال stick هاي تحطه هيك ما يبقى. بس في بيت صغير. يلا هيك، لا أنا ما أريد بيت أسوي يعني كبير وصغير بعد حلو. شو أسوي بيت كبير؟ هذول سيحترقون لأن صار صباح. إيه، هذا هنا، لا من نايبك هيك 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 هيك. زين، هسه نجي باي ونسوي من هاي ومن هاي منها، لأنه هو باب. إيه. بعد هذول ما نحتاجه، وهذا ما نحتاجه. يا خلي أبي يبقى، إذا يطلع فتشي من إيدنا لازم نزيده. شوية ما في صوت. إيه، سوينا البيت صغير يعني حلو. هيك وين الباب؟ يا هذا هو الباب، وهذا نحطه هنا. زين، هذا جديد. ماشي، هيك شو اسوي؟ لا كافي، لقيت نحط لي سرير هالاشياء، هذا السرير. بعدين خلينا نجيب هذا وصندوق. يعني هذا فشي بيه حلو، راح اقولها لكم. هذا مو صندوق، انت كنت تلعبها، بالمال الجوال مال تليفون، لازم تسوي ايدك يبقى على هاي كل هاي التورش، يبقى ايدك عليها، تسوي يعني، يروح للصندوق. هسه هيك تسوي يروح على الصندوق، بس انا هسه ما احطه، خلي الجمع كله اكيد يطلع هذا كله، 64 اكيد. هذا تحطه هيك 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 هنا، يعني يصير غلط. هذا هنا، لا هذا نحتاج، وهذا نحتاج، بس خلي احطه واحط القاع حتى نام واحط الصندوق. لا هيك. هيج. لا لا لا، يعني اغلط. هيج، ونحتاج هذا، ونحتاج هذا. يعني اليوم أنا بس مصور وحدي، ماكو وياي أحد. من البيت وبعد هاي هنا هيج وهاي هيج. هذا نحطه هنا، هذا نسوي هنا بعد شنو، يعني البيت يطلع حلوة. هذا نجيب، هذا نجيبه، وأحتاج إياها. وأنا بس شوفه. وأنا إيه من هذا، يعني قدام عيني ما أشوف. هيج هذا غير شي أسويه. بس هذا من ما أحتاجه. هلا بنسوي قصب السكر، وقصب السكر أحتاج مع الرمل. رمل وينك؟ هذا الرمل. بيت. بعدين يطلعون. يعني البيت صار حلوة. يعني يلو صغير بس طلع حلوة. ومن هنا خلينا نحط من هذا البلوك. وهيك طلع حلوة. خلينا هنا نحط اثنين باعوا من هذا ومن هذا ومن اي باقي المكان. هيك بس شوية صغير. حلوة، أحب بيتي صغير. نعم بالحقيقة بالماينكرافت. شو نسوي؟ اشتريت فد شي اسويه. وينه؟ اكيد هنا. ايه هذا هو. شو نحط؟ اي يلا خلينا نحط هذا. ما بقى مكان بعد. هاي شنو لازم نبني؟ اطلع اطلع اطلع، ما اريدك. ما تقدر تلزم بيدك اي شي، بس هاي يعني شوية مو حلوة. بس هذا يعني هو حلوة، ما تقدر تلزمه. اذا كان تقدر تحط بيدك هاي التورش، الجلوب، كان تاخذ بيدك، كان حلو. يلا هو حلو. اطلع. شو توقع عليه؟ كان ينكسر. هذا وينه؟ هذه. باعوا شو نجيب؟ وهذا تسويه هيك. طلعوا. قولي طلعوا أخيرا. يا دجاج بابا طلع قصب السكر. يقول لي شو أسوي؟ بعد شو نسوي؟ القاع نسويه. ما هنا خشب، بس هاي اللون يعني حلوة. ايش سويت؟ ايش سويت؟ وهم منها يطلع المي. لازم نسوي نطلع، ما خليت يطلع تاني. لا لا لا. هذا وهذا. يعني أول نكسر قصدي، وبعدين نحط. راح ارجع لكم. رجعنا لكم. هنا كملته، بس باقي هذا وهذا هذا هذا هذي وهذا من هذا. الله، يعني البيت طلع حلو كلش. واو، خلينا ناخذها صور. ايه خلي اسويها من هذا. إيه، شو نسوي هذا وهذا، اشوف شو يطلع. ما يطلع اي شيء. ولا بختك طلع شيء، طلع شيء. يلا خلي هذول يكون هنا، ونجيب فد واحد. نجيب، لا مو هذا، نجيب من هذا. أنا ما أقدر، لا ما يصير يعني. طبعا ما أريد يعني. واو، وهذا شنو؟ إذا تكتب بالعربي ما يطلع أكيد، إذا فد شي ما تشوف. شوف جول، يعني هاي كتبت إيه. لا هذا مو آكله قصب السكر. هذا يطلع لك، تعرفون يعني شنو يطلع. إيه. يعني هذا تسوي بيها فيلم الغني والفقير، يعني بعد سنة تحط الأشياء للغني، هواي أشياء يعني تحط لها كل يعني شي، كل شي، كل شي. باح. هذا تحط هيج، وهذا هيج، وهذا هيج، وهذا هيج، وهذا هيج، وهذا هيج. طبعا الثلاثة عشان ما مسوي مثل هاي، ما يطلع هيج، ما يخليه إلا كان تحطه على الصندوق لو بيدك. هذا من حلوة، يعني كل الأشياء حلوة. هذا الكريبر تعال تعال، خلينا نموته بالسيف، لأن أريد أقتله بضربتين لو ثلاث ضربات، إذا ضربتين هو يموت. مو قوي والله. إيه، بثلاث ضربات ماتت، يعني مات. عقب التحديث الجديد هاي مال اكس بوكس، جاي بيها ببغاء. إيه، بس ما ادري شنو اكله. اذا تعرفون اكلها مال الببغاء، اكتبوا لي بالتعليقات. بعد شو نسوي؟ شو نسوي؟ اعتقد ما تكملون هاي المقطع، تروحون تجربوه. بدل ما تجربوه روحوا جربوه وتعالوا وحطوا لايك واشتراك. يلا يا شباب، هنا وصلنا لنهاية الحلقة. إذا عجبكم المقطع فلا تنسى الاشتراك بالقناة واللايك. إن شاء الله باكر أسوي في شي جديد، انتو سووا بيها جرس لأنه يوصل لكم أشياء جديدة. و أعطوني لايك واشتركوا بالقناة. يلا يا شباب، مع السلامة.